السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا يعني واحد شيما كوموند دو ريموت كنترول دين جراو، يعني هذه واحد الرافعة. هنا عندنا ال 1 ال 2 يعني ترانسفورماتور كيدخل اونتري 400 فولت، سورتي 220 فولت، 220 فولت يعني المحول. ان غتجي من هنا غتمشي ل ا 1 2 A2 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 6 كونتاكتور، 7 كونتاكتور، 1 2 7 كونتاكتور، 3 4 5 6 7. الفاز غيجي من هنا 220 فولت، غيمشي لاري ديرجونس، من لاري ديرجونس غيمشي ل A1 ديال مان كونتاكتور، يعني كونتاكتور اساسي كا ام 7، غيمشي ل A1 ديال كا ام 7. من هنا غنمشي لاون اوف، غيجي روموت كونترول الواحد غيدخل هنا، غيخرج من الان سي ديال كا ام 2، وغيجي البوبينه ديالاش ان ديالاش ديال كا ام 1 ديال هذا. ومن هنا غيدخل البوطونه الثانيه، غيدخل الان سي ديال كا ام واحد 1، يعني نورمال كروزات ديال كا ام واحد، غيجي من الفيروياج وغيمشي ل A1 ديالاش ديال كا ام 2. ومن هنا البوطونه الثالثه غيمشي ل كا ام 4 الان سي، يعني نورمالي كروز المغلوق ديال كا ام 4، ويخرج منه غيمشي البوبينه يعني الملف كويل ديال A1 ديال كا ام 3 يعني ديال 3 تبان المسطره. من هنا غيمشي البوطونه الرابعه، من البوطونه الرابعه غيدخل الان سي ديال كا ام 3 ويخرج من ان سي ديال كا ام 3، غيجي البوبينه الملف ديال A1 ديال A1 ديال كا ام 4. ومن هنا البوطونه الخامسه غيدخل فيها، وغيجي النورمالي كلوزد يعني المغلوق ديال كا ام 6. ومن هنا غيخرج وغيمشي الكونتاكتور، يعني البوبينه ديال الملف ديال الكونتاكتور ديال A1 ديالاش ديال كا ام 5. ومن هنا غيدخل البوطونه السادسه، وغيدخل الان سي ديال كا ام 5، وغيمشي للبوبينه ديال A1 ديال كا ام 6 يعني الفيروياج. يعني هذا كونتاكتور كا ام 7 اساسي مان كونتاكتور. ومن هنا هذا مع هذا الفيروياج، هنا كا ام 2، هنا كا ام 1، هنا كا ام 2 بوبينه، وهنا كا ام 1 ديال البوبينه. وهنا كذلك كانت لاحظوا الفيروياج، هنا الان سي ديال كا ام 4 والان سي ديال كا ام 3، وهنا كا ام 4 البوبينه ديالو هي هذه، وكا ام 3 البوبينه ديالو هي هذه. هنا كذلك البوبينه ديال هاد كا ام 5 هي هذه، البوبينه ديال كا ام 6 هي هذه. ولكن في الفيروياج لاحظوا ها انت في كا ام 6 الفيروياج كا ام 5 نورمالي كلوز ديال كا ام 5، وفي كا ام 5 الفيروياج ديال كا ام 6، يعني في الفيروياج واحد ما غيتلاقى مع واحد. مفهوم دابا؟ دابا هنا غنشرح بالفرنسي. ici il y a un transformateur entrée 400 volts, sortie 220 volts, L1 L2. Le nôtre va directement sur A1, A2, pardon, A2, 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 A2. Combien de A2? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 A2. Ça veut dire 7 contacteurs. C'est pas le contacteur. Ensuite, le phase de 120 volts, يعني الفاز va sur emergency stop، يعني l'arrêt d'urgence. من l'arrêt d'urgence غيمشي ل off on، وغيمشي عفوا ديريكتومون A1 ديال كا ام 7. il va directement le phase va directement sur l'arrêt d'urgence. Ensuite il va sortir, il va sur la bobine du contacteur A1, ça veut dire KM7. Ensuite il va sortir de KM1, il va sur on off le bouton
marche arrière. Ensuite, il va sur le remote control de télécommande de Gros. Ensuite, il va rentrer dans le INSI de KM2. Ensuite, il va sur la bobine de A1 de KM1. Ensuite, il va rentrer dans le deuxième bouton, il va sur le INSI de KM1. Ensuite, il va sortir, il va sur la bobine de KM2. Ensuite, il va rentrer dans le troisième bouton, il va sur le INSI de KM4. Ensuite, il va sortir, il va rentrer dans le A1 de KM3. Ensuite, le vase va rentrer dans le quatrième bouton, il va dans le INSI de KM3. Ensuite, il va rentrer dans le A1 de KM4. Ensuite, un seul vase va rentrer dans le bouton 5. Il va sur le INSI de KM6. Ensuite, il va sur le A1 de KM5. Ensuite, le 16e bouton va entrer dans le INSI de KM5. Ensuite, il va sortir, il va sur la bobine de KM6. مفهوم دابا؟ هنا هاد الفيروياج هذا راه ديال KM، هنا KM1 راه هي البوبينه ديال هذا، والفيروياج KM2 يعني الفيروياج نورمالي كلوز ديال KM2. وهنا عاوتاني الانسي ديال KM1 نورمالي كلوز ديال KM1، والبوبينه هنايا ديال KM2. هنا كذلك عاوتاني الانسي ديال KM4 والبوبينه ديال KM3. هنا عاوتاني الانسي ديال KM3 ها هي نورمالي كلوز ديال KM3، والبوبينه ديال KM4. عاوتاني هنا الانسي ديال KM6 والبوبينه ديال KM5. هنا كذلك الانسي ديال KM5 والبوبينه ديال KM6. مفهوم دابا؟ هادو لتحت هما النورمالي كلوزد تبعهم، وهادو الفوقانيين اللي كاينين هنايا هما هاد كل واحد ديالو، فهمتي؟ يعني هذا مع هذا غيدور لهادشي وغيدور لهادشي، هذا مع هذا وهذا مع هذا، مفهومه؟ بحال دابا هنا هنا لو مونط كونت تيليكوموند. هنا مثلا هذا ما كونتاكتور، هذا بوحدو ما غي كونتاكتور اساسي. هنايا هذا وهذا ايس اب دون يعني فوق غيطلع فوق غيهبط لتحت. هذا وهذا الموتور الثاني ويست نورث لا ويست اس يعني الشرق والغرب. هذا الموتور تا هو هاد جوج كونتاكتورات، واحد واحد غيدور لا سميتها كونتاكتور الاول غيدور لو نور، واحد لو سيد يعني واحد في الشمال واحد الجنوب. فهما دابا يعني هنا هذا راه محول دار ديرجونس بوطون باتش بوطون ستوب. هذا ديال البوجي، شتي داك البوطونات اللي يكونوا ديال التليكوموند. وانا غنبينهم لكم دابا هنا باش بنادم يعرف اشنو هو. باش شتي هذا هو البوجي ها هذاك سميتو التليكوموندات، شتي هنا عندك اون اوف، هذا هو البوجي الرافعه. عندك هنايا اب دون يعني هنا زر التشغيل، هنا زر الايقاف. هنا اب دون يعني فوق لتحت. هنا ايست ويست ايست الشرق، ويست الغرب، نورث هو الشمال، ساوث هي الجنوب. فهما دابا هذا يعني كانت هذه الشيما سيركوي دو بونسونس غنشوفوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا يعني كوموند، يعني ماشي كوموند، لو سيركوي دو بويسونس. عندنا كونتاكتور، عندنا كونتاكتور الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع. عندنا هنا سيدي ام بي سي ال 1 ال 2 ال 3. ال 1 غتمشي تدخل ديجونكتور الكبير غتمشي تي 1، ومن ال 1 غيمشي ال 1 الاول، ال 1 الثاني، ال 1 الثالث،
L1 الرابع الخامس L1 السادس السابع. هنا كذلك هنا L2 تدخل ديجونكتور من ديجونكتور T2 من T2 L2 الأولى L2 الثانية L2 الثالثة L2 الرابعة L2 الخامسة L2 السابعة، يعني 7 1 2 3 4 5 6 7. كذلك هنا L3 تدخل ديجونكتور من ديجونكتور T3 ومن هنا غنمشي عفوا من هنا دابا هنا L1 غتدخل T1 غتمشي L1 الأولى والثانية. هاي هنا غنقربوها هنا هانت ها L1 L1 الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة السادسة 1 2 3 4 5 6 7. L2 كذلك هاي L2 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 L3 فين L3 هي بالخضر L3 غتجي من هنايا غتجي L3 الثانية الثالثة الأولى الثانية L3 الثالثة L3 الرابعة L3 الخامسة L3 السادسة ديال الكونتاكتور و L3 السابعة. يعني هنا أليمونطينا هنايا يعني دخلت هنا L1 L2 L3 ومشات L1 مشات ل T1 L2 T2 و L3 T3. دابا هنا شحال عندنا من كونتاكتور؟ هذا الكونتاكتور ما كونتاكتور، هذا الكونتاكتور اساسي. هذا الكونتاكتور هذا كما قلت لكم اب داون يعني فوق تحت. غنبداو باب داون هو الاول. عندنا سيدي تي 1 تي 2 غتمشي مع تي 2 ما غتبدلش وغتمشي لفي 1. تي 1 غتمشي مع تي 3 هذه وغتمشي لدبل في 1. تي 3 غتمشي مع تي 1 وغتنزل وغتمشي مع اي 1. هنا تي 1 مع تي 3 دبل في 1. تي 2 ما كتبدلش مع تي 2 في 1. تي 3 مع تي 1 مع دبل في 1. هذا اب دون هذا غيطلع وغيهبط. هنايا كذلك هانت تي 1 مع تي 3 تي 2 ما كتبدلش فيروياج كاين بجوج خيوطات تي 2 مع تي 2. هنا تي 1 مع تي 3 غتهبط داش دبل في 1. تي 2 مع تي 2 غاديرها بالحمر مع في 1. تي 3 مع تي 1 مع اي 1. هذا اش غيدور لهاد الجي غيدور للجي ايست ويست يعني الشرق هو الغرب. هنا تي 1 عاوتاني مع تي 3 مع دبل في 1. تي 2 مع تي 2 ما غتبدلش مع في 1 في 1. و تي 3 هادي مع تي 1 مع دبل في مع اي 1 عفوا. وهادو هانت هنا عندك هذا اللي كسميتها هنا اي 1 مع دبل في مع اي 1 مع هذا هانت اي 1 في 1 دبل في 1 دبل في 2 اي 2 في 2. كذلك هنايا يعني هذا ايست ويست نورث ساوث اب داون. هما دابا فين كنغير سميتها كنغير الخيوطه كنغير مع في هاد الجوج هادي في هادي وفي هاد تي 2 ما كتبدلش بحال هنا حتى تي 2 هنا عاوتاني ما كتبدلش. جو نشونج با لو تي 2 لو فيروياج دون دو فيل يعني في هاد جوج خيوطه هادو صافي. عارف هادي وفي هذا الوسطانيه ما كتبدلش حتى هنا ما كتبدلش. الفيروياج كاينه بجوج خيوطه. السلام عليكم ورحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا على اصدقائي على التأخير لأن كان عندي الكثير من العمل في هذا الشهر. شكرا على المتابعة. شكرا لكم جزيلا. Bonjour mes amis. Bonjour mes amis. Excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci.
Merci pour la poursuite de mes vidéos. Merci beaucoup. Merci pour vous tous. Hola mis amigos, mis amigas. Perdona el retraso. Es que me tengo mucho trabajo este mes. Muchas gracias por seguir. Hello my friends. Excuse me for delay. Because I have a lot of work in these months. This month. Thank you very much for following. Thank you all. Thank you.